في ليلة يوم التلات 13/2/2024 في واحد دخل أوضة في بيت مش بيته، وساعتها شاف كيس أسود في الأوضة دي طالع منه شعر أصفر شكله غريب شوية، فيقوم الفضول غلبه ويروح يشد الشعر ده من الكيس عشان يفهم هو ليه عامل كده، ويتفاجئ وقتها إن في راس واحدة بحالتها زي ما هي طالعة في إيده من جوه الكيس. وقبل ما ندخل بقى في اللي حصل بعد المشهد ده، لازم تعرف الأول هو إيه اللي حصل قبله، ومين هو الشخص ده، ومين هي السيدة أو البنت اللي لقي نفسه ماسك راسها، ومين اللي عمل فيها كده وليه عمل فيها كده. خليك معايا وهتعرف كل حاجة حالا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. قصة النهاردة احداثها بتدور يوم الثلاث 13/2/2024، وبالتحديد في منطقة بنينجن التابعة لمدينة بازل في دولة سويسرا. الشخصية الأولى معانا النهاردة هتكون هي كريستينا اللي في الصورة دي. طيب هي مين كريستينا بقى؟ كريستينا هي سيدة عندها 38 سنة تقريبا، مولودة ومقيمة في منطقة بنينجن في دولة سويسرا، لكن هي نفسها من أصول صربية. كريستينا كمان كانت شغالة موديل أو عارضة أزياء، ولقيت نفسها في الشغلانة دي، وإن عندها المقومات اللي تخليها تتفوق على باقي زمايلها، وفعلا استغلت الموضوع ده وقامت مقدمة في مسابقات ملكات الجمال في سويسرا، وقدرت سنة 2003 إنها تكسب لقب ملكة جمال شمال غرب سويسرا، ودي كانت هي أول حاجة خلتها تكسب شهرة كبيرة في مجالها. وقامت بعدها كمان مقدمة في مسابقة ملكة جمال سويسرا كلها في سنة 2008، ووصلت لنهائيات المسابقة دي. يعني احنا دلوقتي بنتكلم عن واحدة كانت ملكة جمال سويسرا، وبعد ما خدت اللقب ده قامت وقفت شغلها كعارضة أزياء في سنة 2008، وراحت فتحت مركز كامل لتعليم وتدريب عارضات الأزياء في سويسرا ودول أوروبية تانية. وكمان كانت بتخرج منه البنات اللي بتشترك في مسابقات ملكات الجمال بعد كده، وفي منهم كتير كسبوا فعلا، زي مثلا ملكة جمال الكون في سنة 2013، وكمان ملكة جمال سويسرا في 2023 اللي كانوا خارجين من تحت ايديها. ده غير كمان انها كانت بتدرب سيدات الأعمال في المركز بتاعها عشان تحسن ثقتهم في نفسهم. ده غير ان غير كل ده هي كمان كانت شغالة في مجال التوظيف في مجال تكنولوجيا المعلومات. طيب حلو قوي لحد كده. هو انا ليه بقى قلت لك كل ده عن كريستينا؟ في الحقيقة انا قلت لك كل ده عشان تفهم هي كانت واصلة لفين في المجتمع السويسري. وطبعا واحدة بالمواصفات دي اكيد غالبا مش هتتجوز اي حد، واللي هتتجوزه ده هيكون واحد ثري، او خلينا نقول رجل اعمال مثلا. وبما اننا بقى وصلنا للنقطة دي، تعال اعرفك على الشخصية التانية معانا النهاردة، وهو توماس اللي في الصورة ده. توماس هو راجل عنده 41 سنة تقريبا، وطبعا هو رجل أعمال سويسري، ومش متوفر عنه معلومات كتير بصراحة غير إنه رجل أعمال ناجح. توماس اتعرف على كريستينا بطريقة ما، وتم إعلان جوازهم بشكل رسمي في سنة 2017، ومن وقتها وهم عايشين في بيت كبير جدا في واحدة من أثرى مناطق مدينة بازل السويسرية، والبيت ده بيطل على مناظر طبيعية خلابة وحاجة كده خيال يعني. ده غير كمان إن نتج عن جوازهم من وقتها بنتين تقريبا، وكان كل الناس شايفاهم عيلة مثالية، ويمكن أسعد عيلة في سويسرا. كانوا بيطلعوا سفاري ورحلات لمناطق جميلة جدا، بيتصوروا وهم في الطيارة وبيضحكوا، صورهم في الفنادق الغالية جدا اللي بتطل على مناظر خلابة واللي بينزلوها على مواقع التواصل. حرفيا كل حاجة بتقول إن الاتنين دول عايشين في جنة، وكل الناس بتتمنى عيشتهم. وكان آخر حاجة نزلوها أو نزلتها كريستين على حساباتها على مواقع التواصل هي صورة ليها مع جوزها توماس في شهر واحد اللي فات، وهم في رحلة مع بعض في فندق فاخر فوق بحيرة اسمها بحيرة لوسيرن، وباين وراهم المية والجبال التلجية اللي شكلها جميل بشكل ما يتوصفش. لكن برضو خليك فاكر اللي قلته دلوقتي، دي كانت هي آخر حاجة نزلتها، وتقريبا كانت آخر صورة ليها. الصورة دي كانت في نص شهر واحد اللي فات، ومشهد البداية حصل في يوم 13/2، يعني تقريبا في نص 2. وركز بقى في الكلام اللي جاي ده. اللي حصل في اليوم ده باختصار هو ان الحضانة اللي كريستينا كانت بتودي بناتها يتعلموا فيها اتصلت بوالدها اللي هو والد كريستينا نفسه، جد البنات يعني، وقالت له ان اليوم الدراسي انتهى ومفيش حد جه ياخد البنتين، وطلبت منه انه يجي وياخدهم. وساعتها طبعا هو قال لمراته اللي هي والدة كريستينا على اللي حصل، وطبعا هما الاتنين استغربوا جدا وبدأوا يتصلوا على بنتهم، واتفاجئوا ان ارقامها مقفولة. فيقوموا هما الاتنين راكبين العربية ورايحين للحضانة، وجابوا البنتين وروحوا بيهم على بيت بنتهم، وهناك يتفاجئوا مرة تانية ان بنتهم مش موجودة في البيت، واللي فتح لهم كان هو جوزها توماس، وسألوه عنها وقتها وقال لهم انه فعلا مش عارف هي فين.
وإنه مش قلقان من ده لأن هي أوقات كده بتغيب عنه باليومين والتلاتة وبترجع بعدها عادي، فبيقول يعني إن غيابها ده مفيش قلق منه. لكن في الواقع الكلام بتاعه ده ما كانش مطمئن لأهلها اللي فضلوا في حالة قلق، وقالوا إنهم هيقعدوا معاه في البيت لآخر اليوم يمكن كريستينا ترجع ويشوفوها قبل ما يمشوا. وفعلا فضلوا قاعدين معاه كذا ساعة، والليل جه عليهم وتوماس دخل المطبخ عشان يعمل عشاء ليهم هما وبناته قبل ما بناته يناموا وقبل ما أهل مراته يمشوا. وبرغم إن توماس كان بيتعامل عادي ومش مبين أي علامات قلق أو أي نوع من أنواع التوتر، لكن برضه أهل كريستينا ما كانوش مطمنين وحاسين إن في حاجة غلط، واتفقوا وقتها إنهم لازم يفتشوا البيت قبل ما يمشوا، يمكن يلاقوها هنا ولا هنا أو يلاقوا أي حاجة عنها. وساعتها اتفقوا على حيلة ذكية جدا ومش متوقعة، وهي إن والدة كريستينا تلاقي توماس في الكلام في الوقت اللي والد كريستينا يقوم فيه ويعمل لفة سريعة في البيت يمكن يلاقي أي حاجة مش مظبوطة. وده هو اللي حصل فعلا. والدة كريستينا فضلت ترغي مع توماس، ووالدها قام وفضل يلف في البيت لحد ما وصل لأوضة معينة، وبالتحديد الأوضة بتاعت غسيل الهدوم، وهناك يلاقي كيس أسود طالع منه شعر أصفر زي الشعر بتاع بنته بالظبط. فيقوم مقرب من الكيس ده ويشد الشعر اللي فيه ويتفاجئ براس بنته بالكامل طالعة معاه في ايده. وطبعا ساعتها الراجل اتفزع وسابها من ايده بسرعة وطلع يجري بره الأوضة، وراح خد مراته من عند توماس وقال له انهم لازم يمشوا دلوقتي حالا عشان ناسيين حاجة مهمة في البيت. وبمجرد ما طلعوا من عنده وقفلوا الباب وراهم، طلع الراجل يجري ناحية واحد من المرة اللي ماشيين في الشارع وطلب منه يتصل بالشرطة فورا. وفعلا ده هو اللي حصل وقتها، وحضرت الشرطة اللي دخلت البيت واتأكدت من صحة كلامه. وطبعا كان في حالة ذهول كبيرة باينة على وش كل اللي حضروا الموقف، بما فيهم توماس نفسه اللي ما كانش فاهم هو ازاي والد كريستينا قدر انه يوصل للكيس ده او يعرف انه موجود في البيت اصلا. وطبعا وقتها تم القبض على توماس وبدأت التحقيقات معاه، وقال في التحقيقات دي حاجات مش سهل على اي حد انه يصدقها. طيب هو قال ايه بقى وايه بالظبط اللي حصل؟ خليك معايا عشان ده اهم جزء في الحلقة. اهلا بيكم مرة تانية. بعد القبض على توماس بالشكل الدراماتيكي ده بدأت التحقيقات معاه، وقال في الاعترافات الاولية انه ما خلصش على كريستينا ولا حاجة، وانه بريء من الاتهام ده، وانه بس كان راجع البيت لقيها توفت وما يعرفش السبب. اما سكة مقطعها حتت في اوضة الغسيل وهو في حالة رهيبة من الخوف. طيب كان خايف من ايه بالظبط؟ محدش فاهم. وبما ان الرواية دي كانت رواية مش عقلانية ولا منطقية فطبعا تم رفضها، وهو وقتها شاف ان فعلا الكلام بتاعه ده مش راكب على بعضه ومش مقنع لأي حد. راح وقتها مغير أقواله في شهر 3 اللي فات، وقال انه عمل فيها كده دفاعا عن نفسه. ولما قالوا له ازاي كان دفاعا عن نفسك، راح قايل ان كريستينا كانت داخله عليه بأداة حادة من المطبخ وعايزه تخلص عليه، فاضطر وقتها انه يخلص عليها الاول دفاعا عن نفسه. طيب يا عم توماس خلينا ماشيين معاك، ليه بعد ما خلصت عليها قطعتها بالشكل ده؟ وفين اصلا باقي اجزائها؟ احنا لحد دلوقت معانا الراس بس. وطبعا كان رد وقتها انه حولها لاجزاء بالشكل ده عشان كان خايف انه يتعرف انه خلص عليها ويتحبس، فاضطر انه يحولها لاجزاء باستخدام منشار كهرباء، ومقسم المقصات اللي هي بتاعت الجناين دي وادوات حادة تانية من المطبخ. ومش بس كده، ده كمان حط الاجزاء دي في الخلاط وبدأ انه يحولها لعجينة، وقام بعدها واخد العجينة دي وبدأ انه يدوبها في محلول حمضي. انت متخيل اللي حصل؟ والمصيبة بقى ان بعد الكلام ده وبعد كل الاعترافات دي توماس قدم طلب بإطلاق سراحه لأنه عمل كده دفاعا عن نفسه. وطبعا وقتها بدأ الطب الشرعي يشوف شغله، وعملوا كشف على اللي اتبقى من كريستينا وعلى الراس اللي لسه سليمة. وطلعت نتيجة تقرير الطب الشرعي بمفاجأة جديدة، وهي ان كريستينا تم إنهاء حياتها عن طريق الخنق. ودي طبعا حاجة بتنفي رواية الجاني نفي تام اللي قال انها كانت داخلة عليه بأداة حادة. اكيد مش منطقي يكون حد داخل عليك بأداة حادة فتقوم انت دفاعا عن نفسك تقرب منه اكتر وتروح داخل عليه بايديك وتقوم كمان ماسك رقبته وتفضل دايس عليها لحد ما تخلص عليه، كل ده وهو ماسك أداة حادة في ايده. طيب ازاي يعني؟ وبدأ بقى وقتها يتم استدعاء اصدقاء العيلة واصحاب كريستينا تحديدا عشان يعرفوا منهم طبيعة العلاقة بين توماس وكريستينا، ويتضح ان فعلا توماس مسكها من رقبتها قبل كده وحاول يخلص عليها، وانه مرة تانية مسك راسها ورزعها في الحيطة. ويتضح كمان ان كريستينا استدعت الشرطة قبل كده بسبب معاملته ليها بالشكل ده، وطلع توماس ليه سوابق معاها وان دي مش اول مرة. ومع استمرار التحقيقات يتضح كمان ان فيه علامات واضحة على ان توماس عنده مرض عقلي او تفكيره مش سليم، وان عنده ميول اجرامية كبيرة، وان مفيش اي تعاطف بيظهر عليه لما بيكلموه عن مراته وعن الحاجات اللي عملها فيها، وبيتعامل في التحقيقات عادي جدا وبمنتهى برود الاعصاب ولا كأنه عمل حاجة.
وطبعا كل دي حاجات بتوضح كذب توماس في موضوع انه عمل كده دفاعا عن نفسه. ورفضت المحكمة طلب اطلاق سراحه رفض قاطع في يوم 11/9/2024، ونفى خبراء الطب الشرعي تماما ان الجريمة دي تكون دفاعا عن النفس. وحاليا المحكمة لسه شغالة وسط مطالبات بتطبيق اقصى عقوبة ممكنة. وفعلا القضية دي تعلمنا ان مش كل الناس اللي بنشوفهم مبسوطين في صورهم على مواقع التواصل بيكونوا فعلا مبسوطين في الحقيقة. وتوضح لك كمان ان الفلوس مش هي كل حاجة، وان السلام النفسي والعلاقات السعيدة والناجحة ملهاش اي علاقة بالفلوس الكتير ولا بالجمال الخارق. احنا بنتكلم النهاردة عن ملكة جمال ورجل اعمال ناجح وفي سويسرا، واديك شايف اللي حصل. يا ريت لو وصلت لهنا ضروري تعرفني رأيك في التعليقات، وما تنساش اللايك بتاعك لو استفدت من حلقة النهاردة وحابب انها توصل لغيرك. كان معاكم اسلام الجندي في سندوتشات رعب، ومع السلامة.